الله سبحانه وتعالى لنبياتنا قل إنما أنا بشر مثلكم أنت محمد هو بلاتشو إنما أنا بشر مثلكم أني لك أن أنتو يسول جنين يوحى إلي كالله سبحانه وتعالى وحي متأنيال أنما إلهكم إله واحد ينانت أملاك ينانت فتاري عندنا بمالت نقراتي لك الله سبحانه وتعالى فاستقيموا إليه عندهم دمو كتبلوا بالله سبحانه وتعالى من قد بنبي عليه الصلاة والسلام من قد كتبلوا واستغفروه الله سبحانه وتعالى مهرتان طيقت على ذنوبكم لو انجلاتشوا لا تفاتشت صفات الله سبحانه وتعالى مهرتان طيقت بمالت الله سبحانه وتعالى لنبي عليه الصلاة والسلام يزاجوا الله سبحانه وتعالى باروتون يترال يا ابن آدم أنت يا دم لجهوي إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك أنين بكجلك أنين بتتأرهن غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي أمر الله اللو وانجلهن ألفها اللو على ما كان منك ألبهن باتقالي ولا أبالي ينن نقر بوتال ستومي الله سبحانه وتعالى من ما يكنس البثم الله سبحانه وتعالى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يتوسن دقيقة يمن تاوسيونا وهو الاستغفار الله سبحانه وتعالى استغفارا سلامتيك الله سبحانه وتعالى ينقر واستغفر الله سبحانه وتعالى مهرتان تيك إن الله غفور رحيم الله سبحانه وتعالى أزانينا محرين إلى الله سبحانه وتعالى وقال تعالى قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الله سبحانه وتعالى لنبياتنا قل إنما أنا بشر مثلكم أنت محمد هو بلاتشو إنما أنا بشر مثلكم أني لك أن أنتو يسول جنين يوحى إلي كالله سبحانه وتعالى وحي متأنيال أنما إلهكم إله واحد ينانت أملاك ينانت فتاري عندنا بمالت نقراتي لك الله سبحانه وتعالى فاستقيموا إليه عندهم دمو كتبلوا بالله سبحانه وتعالى من قد بنبي عليه الصلاة والسلام من قد كتبلوا واستغفروه الله سبحانه وتعالى مهرتان طيقت على ذنوبكم لو انجلاتشوا لا تفاتشت صفات الله سبحانه وتعالى مهرتان طيقت بمالت الله سبحانه وتعالى لنبي عليه الصلاة والسلام يزاتشوا وويل للمشركين لن نزاك هديانك وياه الله إلى الله سبحانه وتعالى إخواني في الله فينبغي علينا أن نعلم أن الاستغفار هو من صفات الأنبياء أن يقدي يميل النقر كم من نوقات شو استغفار مهارتان متيك مبالو نقر يا نبياتك يا الله سبحانه وتعالى ملائكتنيوች ባህሪ ነው
الله سبحانه وتعالى سل نبي الله آدم عليه الصلاة والسلام من إلال قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الله سبحانه وتعالى سل آدم سل حواء عليهم الصلاة والسلام سل الناس سنقر الله سبحانه وتعالى كجنة كاسوتاتشو وهلا وانجلاتشو لي اعتراف ادرقوا ودى الله سبحانه وتعالى تملسوا لو انجلاتشو مهرتان مطيق جمروا قال ربنا ظلمنا قتاتشن هوي ظلمنا أنفسنا قتاتشن هوي نفسو تشاتشن بدلنا بالذنوب والمعاصي بوانجل أنتم بوامس يكلكل كون نقر بمدافر نفسو تشاتشن بدلنا للبلو ودى الله سبحانه وتعالى اعتراف دربو وإن لم تغفر لنا وترحمنا إنيان ما تمرن كهونا وانجلاتين ما تلفن كهونا لنكونن من الخاسرين كالنزاك كسرت النهونا لن بمالت الله سبحانه وتعالى ينقرل. وقال تبارك وتعالى عن موسى عليه الصلاة والسلام قال ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. موسى عليه الصلاة والسلام يعني النفس كقدل بهلا ودى الله سبحانه وتعالى تملس قال ربي إني ظلمت نفسي قتي هوي وانجل فسمي اللو نزني هنا النفس قريا اللو فاغفر لي فغفر له. الله سبحانه وتعالى مهرتان طيقوا الله سبحانه وتعالى مارو إنه هو الغفور الرحيم. الله سبحانه وتعالى مهر إن أزين لم يتوقوا. فنذكر بعض فضائل الاستغفار. يتوسن استغفار يالله ترفات أن تكسى لنا الله سبحانه وتعالى توفيقك هنا أن الاستغفار سبب لدخول الجنة. الله سبحانه وتعالى استغفارا مديك استغفارا مبزد الله سبحانه وتعالى جنة دي أسقبان جنة دي وفقا تلك هنا سبب نو. قال تبارك وتعالى والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. الله سبحانه وتعالى والذين إذا فعلوا فاحشة النزاء السيئة في درقتن يفسمت إلى الله سبحانه وتعالى أو ظلموا أنفسهم عندهم نفسيات شون يبدلوا سواء كان بالذنوب والمعاصي وغير ذلك بتلاقي نقراتوش نفسوቻቸውን በወንጀልም ሊሆን ይችላል በአመጽም ሊሆን ይችላል ነፍሶቻቸውን የበደሉ إلى الله سبحانه وتعالى ذكروا الله ወንጀልን ከፈጸሙ በኋላ الله سبحانه وتعالى يوم የሚያውሱት ወደ አላህ ይመለሳሉ واستغفروا لذنوبهم ለወንጀሎቻቸው ምህረትን ይጠይቃሉ ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون الناس በሚሰሩት ማዕሲያ ላይ ወንጀላቸው ላይ የሚዘወትሩ አይደሉም ይላል الله سبحانه وتعالى ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم የነዚህ አካላቶች ምንዳቸው ምንድነው جزاؤهم مغفرة من ربهم ከጌታቸው የሆነ ትልቅ የሆነ እዝነትና ምህረት አለላቸው ይላል الله سبحانه وتعالى
وجنات تجري من تحتها الأنهار عندهم جنة على كسروچو أرات وانزوچ يمفسبات جنة على إلى الله سبحانه وتعالى أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بزام جنة لي زوتاريناتشو إلى الله سبحانه وتعالى ونعم أجر العاملين من يا ماري هنا سراني إلى الله سبحانه وتعالى لمن دنو وانجل سروا كالله سبحانه وتعالى من قد ودوا قل الله سبحانه وتعالى من لسوا استغفارا طيبوا الله سبحانه وتعالى ما راتشو جنة وفقاتشو مالتنا إخواني في الله أن الاستغفار أن من استغفر الله غفر له الله سبحانه وتعالى مهرتان يطيق هنا أكال الله يلمني هنا أكال ودى الله يتملسي هنا أكال الله سبحانه وتعالى يمرون الله سبحانه وتعالى وانجل يلفون قال تبارك وتعالى ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يعمل سوءا مدفن نجر يسر إلى الله سبحانه وتعالى أو يظلم نفسه عندهم نفس يبدله هنا أكال ثم يستغفر الله كذا الله سبحانه وتعالى المهرتان كتيكه يجد الله غفورا رحيما الله سبحانه وتعالى مهرتان سجنا مهرتان لقاس الله سبحانه وتعالى قنيوال إلى الله سبحانه وتعالى كما جاء من حديث أبي ذر رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروى عن ربه تبارك وتعالى يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم الله سبحانه وتعالى حديث القدس لمن إلان يا عبادي باروتشي هو إلى الله سبحانه وتعالى إنكم تخطئون بالليل والنهار أن أنت بللتم بكنم تتفلتش وانجلم تفسمالتش وأنا أغفر الذنوب جميعا أني دم وانجلتش أمر الليل الله سبحانه وتعالى فاستغفروني أغفر لكم مهرت اللستاتشو إلى الله سبحانه وتعالى فاستغفروني أغفر لكم أنين مهرتان طيكم مهرتان ستاتشو اللو مالت الله سبحانه وتعالى لباروج التارال وكما جاء من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه كما رواه الترمذي قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروى عن ربه تبارك وتعالى يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة الله سبحانه وتعالى باروتني تارال يا ابن آدم أنت يا دم لجهوي إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك أنين بكجلك أنين بتترهن غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي أمر الله اللو وانجلهن ألفها اللو على ما كان منك ألبهن باتقالي ولا أبالي النقر بوتال ستومي إلى الله سبحانه وتعالى من ما يكنس البتم الله سبحانه وتعالى يا ابن آدم أنت يا آدم لجه إلى الله سبحانه وتعالى لو بلغت ذنوبك عنان السماء يا أنت وانجل
ያንተ አመጽኝነት የሰማይ ጣራ ቢነካ እንኳ ثم استغفرتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي مهرتان كጠየከኝ مهرتان እለግስልሃለሁ ከዛም በኋላ ቦታ ልሰጠውም ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا أني زند بتمتع ምድርን የሚያክል ኸጥያ ስህተት ወንጀል አመጽኝነት ብትመጣ ثم استغفرتني لأتيتك بقرابها مغفرة أني بزان مياكل مدرن يمياكل مغفرة يجيله متالي إلى الله سبحانه وتعالى يك الله سبحانه وتعالى شروطاون كالله سبحانه وتعالى أزنتنا كالله سبحانه وتعالى رهرهنتنا ودع الله سنملس الله سبحانه وتعالى أجاجنا بادوا دوار يملسون وقال إمام ابن أبي داود رحمه الله تعالى ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح ما أن الله استغفارا متيكو الله سبحانه وتعالى مهرتان يميكبلو الله سبحانه وتعالى مهرتان يميستو بمالت يتلاق إمامي قطمان نبي عليه الصلاة والسلام ابن عباس باستلال له حديث لي منالو من لزم الاستغفار جعل الله من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب استغفارا أطبق يا زيهنا كان النبي عليه الصلاة والسلام جعل الله من كل ضيق مخرجا كولم تبت كولم تنكت موتا كدادا درقلتا النبي عليه الصلاة والسلام ومن كل هم فرجا كولم تنكت الله سبحانه وتعالى فرجا متألتا ويرزقه من حيث لا يحتسب الله سبحانه وتعالى بالا وكبت الله سبحانه وتعالى يرزقه رزق الله سبحانه وتعالى يمشاچلታል الله سبحانه وتعالى دنيا لا አቸጋግረው ተቅዋን ከያዝክ አላህን ምትፈራ ከሆንክ الله سبحانه وتعالى አቸጋግርህም ዱንያ ላይ الله سبحانه وتعالى يرزقون يا الله سبحانه وتعالى ትሩፋቱን ያሰፋልሃል ማለት ነው نبي عليه الصلاة والسلام ينقرال كما جاء من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي عليه الصلاة والسلام ينزل ربنا تبارك وتعالى حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول من يدعوني فأستجيب له ومن يسألني فأعطيه ومن يستغفرني فأغفر له الله سبحانه وتعالى ينزل ربنا تبارك وتعالى على ما يليق بجلاله وعظمته كالله سبحانه وتعالى لقنا يميقبو كالله سبحانه وتعالى تلقنت يميقبون ود سماء الله سبحانه وتعالى يوردال እንዴት እንደሚወርድኛ ከይፍያውን አናውቅም الله سبحانه وتعالى يوردال ይህን እንቀበላለን إلى سماء الدنيا ود سماء الدنيا الله سبحانه وتعالى يوردال حين يبقى ثلث الليل الآخر كليت أن سستنيو سكر الله سبحانه وتعالى بيكن والله سبحانه وتعالى يوردال فيقول الله سبحانه وتعالى يترى من يدعوني من يمترني من يملمنني فأستجيب له ያንን ምላሽ የምሰጠው ኢላ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala من يسألني فأعطيه ማን ጥያቄ ያለው ጥያቄውን የምመልስለት ኢላ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ومن يستغفرني فأغفر له ማን ነው استغفارን የሚጠይቀኝ የምምርለት ኢላ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ለየት ባለ መልኩ እንደሚታወቀው እኛ ያለንበት ሸህር ያለንበት ቀናቶች በጣም ትልቅ የሆኑ ውድ የሆኑ ቀናቶች ላይ ናለን በዚህ ሰዓት ላይ استغفار ላይ ልንጠነክር ይገባል استغفار ልናበዛ ይገባል እንደሚታወቀው እዚህ ወር ላይ
خيرن سرا መስራት ከሌሎቹ ቀን አንድ አይነት አይደለም አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ያባዘዋል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala አጅሩን ከፍ ያደርገዋል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala መልካም ስራዎች በዚህ ወር ላይ በዚህ 10ቱ ቀናት ላይ የሚሰሩ ስራዎች አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ያባዛቸዋል ማለት ነው فلذا ينبغي علينا أن نعتني بالاستغفار استغفار ላይ ትኩረት ልንሰጥ ይገባል ለምን ሁላችንም ወንጀለኞች ነን كما كان السلف يقولون لو كان للذنوب رائحة ما جلس إلينا أحد عند ወንጀል ሽታ ቢኖረው ኖሮ እኛ ዘንድ አንድም አካል አይቀመጥም ነበር ይሉ ነበር ሰለፎች እውነት ነው ይሄ ሐቅ ነው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ሰትሮልን ነው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ወንጀሎቻችንን ሰትሮልናል فلذا الله سبحانه وتعالى استغفارا لنطيق يقبل هذا ما أردت أن أذكر نفسي وإياكم فنسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن إذا أعطي شكر وإذا ابتلي صبر وإذا أذنب استغفر فإن هؤلاء الثلاثة عنوان السعادة والحمد لله رب العالمين